هل تبحث عن حل مبتكر لتصنيع الأسلاك بسرعة وكفاءة؟ آلة تيد CNC ثنائية وثلاثية الأبعاد توفر تحكماً رقمياً كاملاً ومرونة عالية لكل تصميم. يمكنك إنتاج أشكال معقدة ومتنوعة بسرعة دون الحاجة لتغيير الأدوات، مع الحفاظ على جودة ثابتة. الآلة مصممة للعمل لفترات طويلة مع أداء مستقر وموثوق. تواصل مع تيد عبر واتساب أو البريد الإلكتروني لمعرفة المزيد.